نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. الصحافة الإسبانية تحت وقع الصدمة. تفاصيل الكارثة التي وقع فيها إشبيليا بعد رحيل بونو. كيف هو حال إشبيليا بعد رحيل حارس المرمى المغربي ياسين بونو؟ كيف استغل 21 مليون يورو التي أنعشت خزانته من انتقال حارسه للهلال؟ وما الصدمة والكارثة التي وصل إليها ولم تكن أبدا في الحسبان؟ الأكيد أننا لا نحكي عن حارس مرمى عادي أبدا، إنما عن أحد أفضل لاعبي العالم ونجم تألق بشكل لافت سواء مع فريقه أو كتيبة أسود الأطلس التي كان أحد ركائزها، وساعدها بشكل أساسي جوهري على تحقيق ذلك الإنجاز الأسطوري المتمثل في بلوغ نصف نهائي كأس العالم هناك في قطر. ذو 32 عاما كان سدا منيعا في المونديال، ولا ينسى أحد كيف تصدى ببسالة لضربات جزاء المنتخب الإسباني في ثمن النهائي، ولا وقوفه كجدار عال بعدها أمام البرتغال في ربع النهائي. تبقى تلك بدون أدنى شك أبرز اللحظات التي لا ينساها أي مغربي أو عربي شغوف باللعبة، لكن إبهاره هذا لم يكن أبدا لحظيا أو لفترة معينة، إنما أبان عن مهاراته وإمكانياته العالية مع إشبيليا، وكان له دور جوهري في التتويج بالدوري الأوروبي. وحين نحكي عن هذه المسابقة لك أن تتخيل أنها جمعت ناديه الموسم الماضي في الأدوار الحاسمة بكل من يوفنتوس، مانشستر يونايتد وروما، ولولا تصدياته الخرافية ومستواه الخارق لما كان أبدا قد تمكن الأندلسيون من معانقة اللقب. النهائي نفسه كان قد شهد جنون مدرب الذئاب جوزيه مورينيو بالتصدي المذهل الذي قام به ياسين في اللحظات الأخيرة قبل أن يجهز عليه في ركلات الترجيح التي تلت ذلك. لا عجب أنه بكل ذلك كان الثالث عشر في ترتيب الكرة الذهبية والثاني في جائزة ياشين، وكذلك من أبرز المرشحين للكرة الذهبية الإفريقية التي سيتم الإفصاح عن نتائجها الشهر المقبل. هي أرقام صعبة، ومن الصعب إيجاد مثيل له، لكن أين هي سياسات الانتداب الذكية التي لطالما عودنا إشبيليا عليها؟ كيف أصبح النادي فجأة في وضع كارثي دون أن يملك الحلول؟ وما الذي قد يخرجه من عنق الزجاجة؟ لا وألف لا، وسنضيف عليها لا أخرى للحسرة والمآل الكارثي الذي وصل له النادي الأندلسي. كان الصربي ديميتروفيتش الرجل الذي تولى بعد بونو حماية عرين المدرب خوسيه لويس من ديليبار، لكن مستواه المتواضع جدا وهفواته جعلاه يعود لدكة البدلاء، تاركا مكانه للنرويجي القادم مجانا من لايبزيغ نيلاند الذي كان أفضل منه نوعا ما، وقدم مستويات لا بأس بها بالنظر للحالة الدفاعية السيئة للفريق، إذ خفف بعض الشيء من سيلان الأهداف الذي كانت تعرفه شباك الأندلسيين. الأداء لم يكن مرضيا أبدا بالنظر للمستوى العام، إذ تلقى النادي 17 هدفا من 12 جولة في الدوري، وازداد الوضع تعقيدا بإصابة نيلاند وعودة ديمتروفيتش في مباراة الديربي الأخيرة أمام بيتيس، حيث تلقى الحارس رغم اجتهاده انتقادات لاذعة بالنظر لهفوته الفادحة التي تسببت في هدف الخصم. الأكيد أنه مع القبوع في المركز 12 في الليغا، إشبيليا يبكي الآن على أطلال بونو، والصحف الإسبانية تؤكد ذلك مرارا وتكرارا في تقاريرها، لكنه يعلم أن الندم لا ينفع وعليه المضي قدما رغم وضعيته المالية الصعبة، وبالتالي بات حارس رايو فايكانو فيكتور أوتا على رادار الإدارة، خاصة وأنه سينهي عقده وبإمكانه انتدابه بالمجان. لكن هل ذلك حل يشفي غليل الأندلسيين؟ الأمر سيكون مجرد حل ترقيعي حسب المحللين،
وعلى الإدارة حسبهم البحث عن موهبة صاعدة متميزة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.